يساعدك. هلا عيني، مرحبا. شلونك؟ الحمد لله بخير. منين جايين؟ احنا من اهالي العمارة وطلعنا من البصرة. من العمارة ومن البصرة؟ اي طلعنا احنا من اهل العمارة، بس المسير طلع من البصرة. من البصرة؟ نعم. صار لكم كم يوم؟ احنا من العمارة، من البصرة للعماره 10 ايام، وهنا صار لنا 13 يوم، تقريبا 23 يوم. 23 يوم. ايه. صار لكم انتم. ايه. قلتوا طالع مجموعة من العمارة ومن البصرة. اي مجموعة اي. ايش قد تقريبا مجموعكم وطلعتوا من العمارة والبصرة؟ 300 350 مجموعة الموكب كله. 350 واحد؟ ايه. في نساء كبار بالعمر؟ نعم في رجال نعم كبار؟ نعم كله موجود، اطفال، كله شيبة، كله موجود. زين انتم كل سنة؟ كل سنة. كل سنة. نعم.